السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم طليت عليكم بهذا الفيديو باش نتمنى لكم عيد سعيد، عيد مبارك. ان شاء الله كل عام يلقانا بخير، ان شاء الله في حياتكم، في حياة والديكم واهاليكم. ان شاء الله ربي يجيب شفاء لكامل المريض، وان شاء الله كل غريب يولي لبلادو، وان شاء الله اللي متمني حاجة ربي ان شاء الله هي يتقبلها له، وان شاء الله ربي يتقبل لنا الصيام ويتقبل لنا القيام ان شاء الله. وهنا جيت تاني شاركت معكم شوية تاع يوميات تاعي، يومين هذوك تاع العيد، واش درت وين رحت. voilà هنا كي درت الحنة لبناتي ربي يحفظهم لي ان شاء الله. وهذه هي طاولة تاعي نهار العيد، طاولة بسيطة، حطيت هكذا شوية تاع الكاطو انواع اللي كنت درتهم معاكم شاركتهم معاكم. voilà وهنا هنايا رحنا لل parc، ديت بناتي يلعبوا. voilà يا اخي كيما على بالنا حنا العيد في الغربة ما تقدريش تقعدي غير في الدار، parce que ما عندناش وين نروحو، ما عندناش شكون اللي يجي عندنا غير هكذا الاصدقاء والاحباب. donc j'ai profité ديت بناتي شافوا نلعبوا باش يحسوا بريحه العيد. voilà هذه هي. voilà هنا كنت ديناهم شافوا تاني les animaux، كانوا بزاف فرحانين، عجبهم بزاف الحال. وهنا دوكا نخليكم مع الفيديو. نتمنى كامل تعجبكم هذا الفيديو الصغير اللي راني طليت به عليكم برك باش نقول لكم نتمنى لكم عيد سعيد وعيد مبارك. نتلاقاو في les recettes ان شاء الله. تهلاو في رواحتكم، مع السلامة.